فيلو انتربرينورز، السلام عليكم. في هاد لا فيديو جيت نخبركم بان ولات عندي اون شين يوتيوب اللي غادي نبقى نحط فيها كاع لي فيديو اللي كنت كنحط في انستغرام. لوبجيكتيف ايتون داتاندر بلوس دو موند لو غران بوبليك اي نون سولمون يعني لونطوراج ولا الناس اللي عندي في انستغرام. اختاريت ان نعاود نهضر معكم يعني اون بلانير باسكو كان واحد الفيدباك زوين على لا فيديو الاخرى والناس عجبتهم الشميشه، حبوها بزاف. دونك داكشي علاش جي اسيي دو بارلي اون بلانير اون دوزيام فوا. وفي هاد لا فيديو يعني ما جيتش نهضر لكم غير على لاشين يوتيوب، ولكن جيت نهضر لكم على السيكند سابجيكت اللي هو سيكند توبيك اللي هو مهم بزاف واللي عنده علاقه بواحد لاتيتود اللي خصها تكون عندنا يعني فاش نكونوا بادين شي ستارت اب اولا شي مشروع كيف ما كان. هاد الحاجه اللي نبغيها تكون في اي واحد فينا يعني اللي بادي شي مشروع، يعني كتسمعوا بالموتيفاسيون، كتسمعوا بالكوميتمنت، لا بيرسيفيرونس، هادشي كامل، ولكن جاتني انا بيرسونيلمون يعني اهم حاجه اللي اكثر من هادشي كامل هي لا باسيونس، الصبر. حيت تقدر تكون عندك الموتيفاسيون وكوميتمنت وتبيرسيفيري وداكشي كامل وتلونسي المشروع ديالك وما يخدمش، و اس مومون لا غادي تحتاج لا باسيونس وغادي تحتاج الصبر. وكيف كيقول لك الصبر مفتاح الفرج، ولا تيقول لك be tough, be patient and your pain will be useful someday. هاد الناس ما كتبوش اللي قالوا هاد الهضره، و بور جوستيفي هادشي جيت نهضر لكم على واحد ليكسبيريونس اللي عشتها. برومييرمون بغيت نقول لكم بان احسن احساس تقدر تحس به هو النهار اللي المشروع ديالك غيدخل لك درهم داكوغ. درهم شي حاجه اللي مهمه بزاف، شي حاجه اللي كثيره بزاف. نهار غيدخل لك يعني يكون عندك كان بروميير كليون، عرف بان راك غادي تفرح بزاف بزاف بزاف. وبغيت نهضر لكم على كونكور اب، يعني واحد لابليكاسيون اللي كنت لونسيتها من ورا الباك. يعني دوزت بريباراسيون لي كونكور المدارس وداكشي، وكنا كندوزوها ب 1000 درهم، 1500 درهم، 2000 درهم، يعني على حسب كل سونتر دو فورماسيون شحال كيطلبوا. وكان بان ليا واحد لو بوزوان، قلت هاد لي سونتر دو فورماسيون اون كيلكو سورت كيضحكوا على عباد الله، باسكو فاش دخلنا كانوا غير لي كونكور القدام وتيعطيك يعني الكوريجي ديالهم. دونك قلت انا علاش لي ما نسونطراليزيش هادشي كامل في اون ابليكاسيون موبيل، ولونسيتها وخدمت على المشروع. دونك فاش خدمت عليه تو وجدات لابليكاسيون، حتى واحد ما تكونيكتا، حتى واحد ما قدر يخلص، الوغ كنت طالب 100 درهم 100 درهم يعني لاكسي كومباري ل 2000 درهم و 3000 درهم. يعني جو مي ديزي بان اي واحد ممكن يدخل، ما دخلوش الناس، ما دخلوش. اي اس مومون لا بديت كنقلب في راسي على واحد ماشي الموتيفاسيون، ولكن بديت نقلب على لا باسيونس. وفاش تنقولوا لا باسيونس راه تقدر تكون اون باسيونس بيسيميست وين باسيونس اوبتيميست، هكذا كتبان ليا. يعني تقدر تبقى دائما كتقول ان شاء الله سافا مارشي، وهذاك ليسبوار في فيفر راه بصح. وبقيت كنقول ان شاء الله سافا مارشي، ان شاء الله سافا مارشي. واحد النهار جالس ما بيا ما عليا، اي بي في ليكول عيطوا ليا في المدرسه ديالي في لونسيتي دو ستاد، قالوا لي عافاك منصور بغيناك تريبريزونتي ليكول ديالنا في لو فوروم دي ستوديون اللي في الرباط. دونك تيجيو ليه لي باشولي، ومشيت فعلا لهداك الفوروم. كنت نسيت لابليكاسيون، ما باقيش كندخل ليها فريمون، حطيتها جو لي ليسي دو كوتي. فاش مشيت لهداك لو فوروم بريزونتيت، هضرت على لونسيتي دو ستاد، هضرت على القرايه فيها كيفاش دايره، لي كور، البروغرام كامل، لي زيشانج، وحتى الاخر. وانا نقول اجي دابا لابليكاسيون واجده، نحط واحد السلايد اخر، غنزيد واحد لو سلايد على كونكور اب، واي نوت. لونسيت حطيت هذاك السلايد، حطيته، قلت لهم فوالا راه الناس اللي بغاو يبريباريو لي كونكور ديال لو ان سي جي راه تقدروا، راه كاينه اون ابليكاسيون اللي قديتها، دونك الا عجبكم هادشي تقدروا تدخلوا تبريباريو فيها لي كونكور ديالكم. صافي نزلت من لاسين، تميت غادي في حالي، باغي نشد الطريق، باغي نرجع من الرباط، راجع في حالي لمراكش. مع ديك باش هبطت لاسين دزت من اللور، هزيت الشكاره ديالي، تميت خارج، كندور كيبان ليا لي باغون زاين كيجريو، جي تسنى والله بلاتي الله يخليك شريف. كنبقى كنقول هاد الناس هادو شنو بغاو؟ صافي غنجي بحال هكا السيد الاول تخيلوا معايا، وما كنتش كاع زعما ما دايرش ايتود تاع برايسين، قلت زعما 100 درهم غير باش فهمتي، باش نحس براسي دخلت شي حاجه ولا صوبت مشروع اللي غيدخل ليا الفلوس. ما دايرش والو، اوكين ايتود زعما على الفلوس ولا شحال الميريت هذيك لابليكاسيون ولا داك لاكسي لهداك لو كونتوني. جا عندي السيد الاول قال لي
عافاك بشحال سيدي الا بغيت نقيد بنتي؟ قلت لها 100 درهم. وقال لي ولدي علاش كدير هادشي؟ قلت له غير لونسيت هذا، قلت له ان شاء الله غنمشي نقرا في فرنسا ولونسيت لابليكاسيون باغي نجمع بها فلوس باش نقرا في فرنسا. وقال لي بصح، قال لي انا نعطيك 300 درهم هكذا، ما طلبتليش 300 درهم، قال لي انا نعطيك 300 درهم. قلت له مرحبا شكرا. مع درت عند السيد الاخر لقيته واقف تيتسنى، قال لي بابا نقيد ولدي بشحال؟ قلت له 300 درهم. سوغ بلاص ما عطلتوش، قلت له 300 درهم. قال لي مرحبا هادشي رخيص هذا ايتو. من بعد لقيت بان هادوك الناس اللي تقيدوا داك النهار عيطوا على ناس اخرين وخدمات بالبوشاوغي، وتصدمت شحال خدمات باسكو يافي تيلمون دو بيرسون كي سو سونت انسكريت في لابليكاسيون. و ça m'a permis زعما دو جينيري واحد لو شيفر دافير كي ايتي انتريسون واللي ما كانش سيتي با بريفو. دونك تماك بديت كنحس باللي لونتربرونيا شي حاجه اللي زوينه، يعني نهار كتدخل الفلوس بعرق كتافك، يعني كتحس براسك بانك استهليتي هذوك الفلوس. هذا هو احسن احساس تقدر تحس به، ولكن راه ما عمرو ما غادي يجي الا ما كانش عندك الصبر، وداك الصبر اللي اوبتيميست. واش كنقول لك تقدر تبقى كتسنى وما كدير والو، ولكن كون ما مشيتش لهذاك الفوروم وكون ما حاولتش يعني نهضر على هذيك لابليكاسيون، كون راه ما بانش هذا الشيء، كون راه ما خدماتش هذيك لابليكاسيون. اي سيتي اون كيلكو سورت لو روتور ديالي في الانتربرونورشيب، باسكو كنت جوست افون هاد لا ستارت اب كنت حبست كلشي وقلت ما باقيش غنقيس هذا الشيء حيتاش صعيب بزاف، وحيتاش كيعيي فريمون، كيخرج على الصحه، كيخرج على بزاف د الحوايج. وسيتي لو روتور، يعني فاش حسيت بحلاوه هذا الشيء، يعني كتدخل فلوس من شي حاجه اللي انت خدمتي عليها، تموتيفيت بزاف. دونك هادي هي ليدي ديالي ليكم. الصبر شي حاجه مهمه فاش تكونوا بادين شي ستارت اب، وكنتمنى لكم كل التوفيق، وعافاكم بارطاجيو بزاف، وتابوناو لاشين يوتيوب، وحتى هي بارطاجيو فيها لي فيديو. السلام عليكم.